أبنائي وبناتي طلبة وطالبات الصف الثاني ثانوي لغات، أهلا وسهلا بكم. النهاردة إن شاء الله هنبدأ في الفيرست ليسون في الكالكولاس اللي هو rate of change. قبل ما أتكلم في rate of change هبدأ أتكلم في شوية concepts كده. أول حاجة عندي لما يكون عندي أي function rule y is equal to f of x. طب الفانكشن defined by x. طب والاكس دي لو حصل فيها تغيير اكيد الواي هيحصل فيها تغيير. maybe يعني ممكن يحصل وممكن ما يحصلش على حسب يعني. طب الاكس دي لو اتغيرت من x1 to x2 يبقى حصل تغيير في الاكس. التغيير في الاكس ده بسميه variation in x. variation in x. طب الفاريشن in x انا بسميه دلتا اكس. طب وفي ناس بتسميه اسم تاني بتسميه h اللي هو ايه؟ اللي هو x2 minus x1. يبقى ال h هي x2 minus مين؟ x1. وبالتالي ممكن اقول ان ال x2 هي نفسها x1 plus h لو انا نقلت ده الناحية التانية بالنيجاتيف بالبوزيتيف. يبقى انا عندي ال x2 ممكن تبقى x1 plus h وال x1 هي x1 اللي هي الفيرست بارت. طب ده كله اسمه ايه؟ اسمه variation in x او دلتا x او h. طب الواي حصل فيها تغيير. الواي هتتغير من y1 ل y2 او ممكن نغيرها من f of x1 ل f of x2. وبالتالي الفاريشن in y او الفاريشن in the function f of x هيبقى اسمها ايه؟ هتبقى اسمها دلتا y اللي هي مين بقى؟ اللي هي f of x2 minus f of x1. طيب او ممكن نسميها f of x1 plus h minus f of x1. اي واحدة في الاتنين دول بنسميها دلتا y. طيب او ممكن نسميها variation هناخد منها حرف ال v of. طب الفاريشن كان مقداره كام في الاكس؟ h يبقى v of h يبقى تساوي f of x1 plus h minus f of x1. ده اول حاجة عندي. طيب يبقى هقول تاني المفهومين الاساسيين اللي عندي هنا الفاريشن ان x والفاريشن ان y. الفاريشن ان x اللي احنا سميناها يا اما دلتا x يا اما h. طب الفاريشن ان y سميتها يا اما دلتا y يا اما v of h. طب دي بتساوي ايه؟ f of x2 minus f of x1 او f of x1 plus h minus f of x1. طيب انا عايز اطبق الكلام ده قبل ما اخش في المفهوم التاني. يبقى ده اول مفهوم عندي اللي هو الفاريشن in the function اللي هو ال v of h. الفاريشن اللي هو ال v of h. طيب عايز اعرف معنى الكلام ده ايه؟ انا عندي لو الفانكشن f of x equal الاكس اتغيرت من x1 ل x2 على الجراف بتاعي اهو من x1 ل x2 يبقى المقدار التغير ده اللي هو h او اللي هو دلتا x. اي واحد فيهم مش هتفرق معايا كتير يعني. يبقى الدلتا y هيبقى f of x2 minus f of x1 او ال v of h اسمها variation in y. ال v of h هي f of x1 plus h minus f of x1. ال v of h اسمه ايه بقى؟ اسمه the variation function at x equal x1. طب عايز examples على الكلام ده. اقول والله if the function f of x equals x squared plus 2x minus 1 then find variation in f of x. طب then when x varies from كذا لكذا x varies from كذا لكذا. خلاص هو عايز الفاريشن اوف f of x الاول. طيب انت عايز الفاريشن اوف f of x؟ عايز ال v of h. طب ده بيساوي ايه؟ بيساوي f of x1 plus h minus f of x1 او f of x2 minus f of x1. طيب عوض يا سيدي. انت عندك ال f of x اهي. طب انا اعوض عن الاكس دي والاكس دي بمين؟ اول حاجة بالاx1 plus h تاني حاجة بx1. طب يبقى ده معناه هتبقى x1 plus h all square plus 2 times x1 plus h minus 1. ده كله كده اللي هو ايه؟ f of x plus 1 minus
f of x1 يبقى كل الحكاية هنشيلها بس نحط x1 سكوير بلس 2x1 minus 1. طب لو سبتها x زي ما هي عادي نفك الكلام ده بقى، يبقى x1 سكوير بلس first times second times 2 يبقى 2hx1 بلس h سكوير بلس أوزع ده كده يبقى 2x1 بلس 2h minus 1 minus x1 سكوير minus 2x1 plus 1. فهلاقي ده عكس ده وماينس 2x عكس ده وماينس x سكوير عكس ده، يبقى يتبقى لي في الآخر نيجاتيف 2hx1 هيتبقى لي 2hx1 بلس h سكوير بلس 2h. طيب ممكن واحد يقول لي انت ممكن تاخد ال h كومن، خد ال h كومن يا سيدي، هتبقى 2x1 بلس h بلس 2. عايز تسيبها زي ما هي عادي. طيب يبقى انا كده جبت له الفاريشن ان x، هو ده الفي اوف اتش، ده او ده الاتنين صح. طيب هات لي بقى واحد ممكن يقول لي انت بتقول لي هنا الاكس فاريز من كام لكام؟ من 2 ل 2.2. يبقى في اول حاجه يبقى الاتش بكام؟ يبقى دي x1. طب وفين الاتش؟ هتبقى الاتش ايكوال 2.2 ماينس 2، يبقى الاتش ايكوال كام؟ 0.2. خلاص يبقى انا عندي الاتش اهي والاكس 1 اهي. طب يبقى انا عندي الفي اوف اتش في رقم واحد، ممكن اعوض في الرول دي على طول، يبقى في اوف اتش ايكوال 2 تايمز 0.2 تايمز x1 اللي هي 2 بلس 0.2 سكوير بلس 2 تايمز 0.2، واكتب الكلام ده على الكالكوليتور واحسبه. واحد تاني يقول لي يا مستر مش انت قلت لي ان في اوف اتش هي نفسها اف اوف اكس 2 ماينس اف اوف اكس 1؟ هو كده والله. طب يبقى انا هعوض، هعتبر دي اكس 1 ودي اكس 2. ماشي يا سيدي. طب يعني عايز تعمل ايه؟ اقول له هعوض في الفانكشن الاولانيه، هتبقى 2.2 اللي هي اكس 2 سكوير بلس 2 تايمز 2.2 ماينس 1 ماينس، وهعوض على الاكس 1 ب 2 دي هتبقى 2 سكوير بلس 2 تايمز 2 ماينس 1، واكتب الكلام ده على كله على الكالكوليتور، اكيد هيطلع ده زي ده، الاتنين مظبوطين. طيب اكس فارز من 2 ل 1.8 برضو نفس الكلام، انا ممكن اقول له والله يبقى x1 equal 2 والh equal 1.8 minus 2 اللي هي equal كام؟ نيجاتيف 0.2. الله، يعني هعوض بالh نيجاتيف 0.2 والاكس ب 2. يبقى انا في الحالة دي f of v of h هتبقى هعوض فين؟ في الفورمولا اللي انا طلعتها دي، ما هي ديت هتبقى الفاريشن، هي دي الصورة العامة بتاعتي. خلاص يبقى اعوض بيها واطلع بيه المطلوب. طب x فارز من 1 ل 1 بلس h، او ممكن اشتغل بالطريقة التانية دي عادي مفيش مشكلة. x فارز من 1 يبقى ادي x1 equal 1. طب والh والله ده ماينس ده، يبقى h بلس 1 ماينس 1، يبقى الh هتستنى هي h، يبقى انا هشيل x1 واحط 1 واسيب الh زي ما هي، يطلع المطلوب بتاعي. طب x equal 2 والh equal 0.5، خلاص يبقى انا عندي الx ب 2 والh ب 0.5، هعوض في الريليشن دي اطلع بالمطلوب. سؤال تاني بيقول لي let f of x equal 3x minus 2 so find the variation function v of h at x equal 1 then find v of 0.4. طب انا عندي الفانكشن رول اسمها ايه؟ f of x equal 3x minus 2. انت عايز ايه؟ الفاريشن فانكشن v of h. ماشي. طب v of h اسمها ايه بقى يا سيدي؟ اسمها f of x 1 plus h minus f of x. طيب يبقى نعوض عن الاكس دي بx plus 1، يبقى هنا 3 times الاول واحدة 3x1 plus h minus 2. طب minus f of x1 يبقى 3x1 minus 2. طيب اعمل simplify، يبقى 3x1 plus 3h minus 2، وهنا minus 3x1 plus 2. طب ما هو plus 2 هتروح مع minus 2 وماينس 3x1 هتروح مع دي، هتتبقى لي كام؟ 3h. بس هو قال لي هات ال VH at x equal كام؟ at
x equal 1. طب ما هو مفيش x اصلا. الله. طب يبقى هي بتساوي ايه؟ يبقى v of h at x equal 1 برضو هي 3h. ماشي يا سيدي. طب وبعد كده هات لي v 0.4. يبقى v of 0.4 هتبقى 3 times 0.4. طيب يبقى 3 في 4 بكام؟ ب12 والبوينت عندي يبقى تطلع 1.2. طيب السؤال اللي بعد كده if the function f of x equal x square minus 3x plus 4 find variation function. طب هو مين ال variation function؟ احنا قلنا خلاص v of h equal f of x1 plus h minus f of x1. طب هنعوض هنا عن الاكس والاكس. هفتح براكت كده يبقى x1 plus h all square minus 3 times x1 plus h plus 4. طب minus مين؟ حط الاكس بس مكانها x1 square minus 3x1 plus 4 يبقى زي ما هي. طب فك الكلام ده. يبقى هفك ده كله كده مش لازم براكت بقى. يبقى هقول له equal x1 square plus 2h x1 plus h square minus 3 في x1 minus 3 في h plus 4 والماينس هتغير ده كله يبقى minus x1 square plus 3x1 minus 4. والله minus 4 دي زي plus 4 عكس بعض. و plus 3x minus 3x و minus x square و plus x square يبقى الكلام ده بيساوي كام؟ 2h x1 plus h square minus 3h. حلو جميل. بس هو قال لي find the variation at x equal كام؟ 3. يبقى هقول له at x equal 3. طب ايه اللي يحصل هنا؟ هعوض عن الاكس ب 3 يبقى الاكس 1 دي ب 3 اهي. يبقى 3 times 2 تبقى 6h plus h square minus 3h. طب ما انا عندي 6h minus 3h يبقى ده h square minus 3h. جميل. ده عندي مين؟ عندي x ب 3. then calculate the value of v of 0.5. اقول له والله ده v of h. يبقى انت عايز 0 v of 0.5 يبقى عايز تشيل ال h وتحط 0.5 هنا. 0.5 سكوير minus 3 times 0.5. طب اكتب الكلام ده على الكالكوليتور. اكتب يا سيدي على الكالكوليتور الكلام ده. طب الكالكوليتور بتاعك فين؟ اهو معاه. يبقى 0.5 all squared minus 3 times 0.5. الكلام ده equal كام يا سيدي؟ equal negative 1.25. يبقى هنا negative 1.25. يبقى خلاص يبقى دي أول سؤال عندي. طب بعد كده ال variation value when x changed from 2 to 4. والله في ناس ممكن تقول لي دي x1 ودي yx2. يبقى ال h هتبقى بكام؟ ال h هتبقى بكام عندك؟ هتبقى x2 minus x1 يعني 2.4 minus 2 يعني 0.4. يبقى دي ال h. يعني هو عايز الايه؟ عايز ال v of 0.4. يبقى عايز ال v of 0.4. طب امتى؟ لما ال x1 بكام؟ ب2. يبقى انا عندي ال x1 ب2. طب اعوض فين؟ اعوض في الفورمة دي اهي v of h. في الفورمة دي كده لان الفورمة دي كده in general. يبقى اقول له والله equal 2 times 0.4 times 2 plus 0.4 square minus 3 times 0.4 وابدا اكتب الكلام ده على الكالكوليتور واحسبه. طيب السؤال اللي بعد كده بيقول لي f of x equal كذا find the variation function at x equal 3 then find كذا وكذا. طيب يبقى انا قلنا الفاريشن ال v of h equal كام؟ f of x1 plus h minus f of x1. خلاص احنا بنعوض عن كل x هنا بالقيمة دي. يبقى هتبقى x1 plus h all squared minus x1 plus h plus 1 minus نفسها x1 square minus x1 plus 1. طب ماشي يا سيدي فك x1 square h square plus 2x1h أي حاجة أي ترتيب minus x1 minus h plus 1 وماينس في x square هما نوزع ده كده هنغير كله يبقى minus x1 square plus x1 minus 1. ال1 هيروح مع النيجاتيف 1
وإكس 1 هيروح مع بوزيتيف 1 وإكس 1 سكوير هتروح مع إكس 1 سكوير، هتبقى 2 إكس 1 اتش ماينس اتش. طب أنت بتقول لي ات إيه؟ ات إكس إيكوال 3. خلاص هنحط الإكس دي ب 3، يبقى 2 تايم 3 بكام؟ 6 اتش بلس اتش سكوير ماينس اتش. طب ده بيساوي كام؟ هيبقى اتش سكوير بلس 5 اتش. ماشي، ده مين ده بقى يا سيدي؟ ده الفي اوف اتش. يبقى الفي اوف اتش عندك ب اتش سكوير بلس 5 اتش. ماشي، انت عايزها عندي كام؟ يبقى عايز في اوف 0.2. طب عايز تاني كام؟ نيجاتيف 0.3. طب ما تعوض هنا وهنا، يبقى 0.2 سكوير بلس 5 تايمز 0.2 واحسب الكلام ده، وهنا نيجاتيف 0.3 سكوير بلس 5 تايمز 0 نيجاتيف 0.3 وتحسب الكلام ده بالآلة، يبقى مفيش مشاكل عندك. طيب آخر بروبلم في الفاريشن بيقول لي برضو اف اوف اكس ايكوال كذا. هات اعتقد احنا حليناها المسألة دي. طيب ده بالنسبة للمفهوم الأول، يا ريت انتوا تحلوا المسألة دي وتشوفوا النتائج بتاعتكم ايه. لسه في مفهوم تاني اللي هو مين؟ اللي هو الافريج ريت اوف تشينج، وده هنكمل اللقاء اللي جاي ان شاء الله في المرة الجاية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.